عدوى الضحك. لعل عدوى الضحك بين البشر أقوى من عدوى العطاس والسعال. كذلك تشير الدراسات إلى أن الاستعداد للضحك يتزايد بقدر ما يكون المرء اجتماعياً. إن الضحك المصطنع الذي يرافق عرض الأعمال الكوميدية له تأثير أكبر مما كان يعتقد حتى الآن. وتبين أن الضحك المسجل المرفق بالأفلام الكوميدية يجعل المشاهدين يقيمون هذه الأعمال على أنها أكثر فكاهة مما هي عليه في الواقع، وذلك بصرف النظر عما إذا كان مصدر هذا الضحك هو الجمهور أصلاً أو صوتاً مسجلاً. إن الإنسان ربما قد لا تكون لديه سيطرة على الضحك حينما يسمع أو يرى غيره يضحك، والسبب هو أن الضحك حالة معدية، إذا بدأ به واحد فربما تبدأ مجموعة ممن حوله بالضحك بعده بالتتابع. الضحك والدماغ. كان الباحثون من جامعة يونيفرسيتي كولج في لندن قد قالوا في بحثهم المنشور في مجلة علوم الأعصاب إن سماع صوت الضحك يثير النشاط في مناطق معينة من الدماغ بطريقة أشبه بالعدوى، وهذه المناطق هي نفس المناطق الدماغية التي تتم إثارتها أثناء التبسم.